Non. Mais نادر، c'est sûr ساعة victoire ما كانش سهلة ساعه. Oui, bien sûr, ال victoire مش سهله، تعرف الظروف هنا سخونه، معناتها لعبنا 40 degrés وتعرف الجماعات الزوز معناتها نحن كي هم. الحمد لله، aujourd'hui جبنا انتصار باهي، très très important. معناتها c'est pas fini, il va falloir لازمنا ن confirmer في رادس dans 3 jours ان شاء الله. باهي، ساعة نهار الماتش عرفت الصباح، le jour du match, que normalement tu vas titulaire? بعد الفطور المدرب جاي كلمني وقال لي لازم تكون حاضر وجاوبت présent، الحمد لله. باهي، بلال حكيت معاه، حكى لك على؟ جاي حكى معايا خويا، هذا خويا الكبير، معناتها قال لي العب الكره نتاعك والحمد لله on a ramené, c'est tous les joueurs, merci à tous les joueurs. باهي، ال message بالنسبة للجمهور في رادس ياسين؟ ان شاء الله، ان شاء الله تجيو برشا، ان شاء الله تجيو باش نفرحوكم و venez, venez، على خاطر لهنا جاو برشا وان شاء الله نفرحوكم ان شاء الله.